بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة أرسله الأخ معاذ أحمد، ربنا يحفظه ويبارك فيه. فلو أنت عندك اعتراف خطير حابب إن احنا نعرضه في هذه السلسلة، اتواصل معنا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. المرجع اللي هنقرا منه النهارده مرجع ما قريناش منه قبل كده. موقفي من هذا المرجع يعني متأرجح شوية. ده غلاف الكتاب اسمه الكنيسة المسيحية في عصر الرسل. مؤلف الكتاب هو الأنبا يؤنس، أسقف كرسي الغربية. الأنبا يؤنس ده من جيل البابا شنودة، زي ما المسيحيين بيقولوا تنيح أو مات، وكان مشهور جدا جدا ويعتبر من كبار آباء الكنيسة القبطية الأرثوذكسية. ليه موقفي من هذا المرجع متأرجح؟ لأنه أحيانا بيميل للجانب الإيماني التقليدي الحاشاوي، بيثبت صحة إيمانه خلاص، وأحيانا بيميل للناحية النقدية العلمية التاريخية. وبشكل عام لو بصيت على فهرس الكتاب هتلاقي ان مواضيع الكتاب ممتازة جدا جدا وتستحق الدراسة. ده الغلاف الداخلي الكتاب، ودي معلومات الكتاب. تخيل ان احنا بنقرأ من الطبعة الثالثة اللي كانت سنة 87 تاريخ ميلادي. في الصفحة رقم 361 بنتكلم عن كتاب العهد الجديد، او بشكل عام كتابة وتدوين اسفار العهد الجديد. هنا بيقول ايه؟ هكذا تأسست الكنيسة بالتعليم الشفوي والوعظ الشخصي، بكرازة وشهادة وتقليد الرسل وتلاميذهم. هو بيتكلم عن انتشار المسيحية من الناحية التاريخية، وبيتكلم عن بدايات تاريخ المسيحية ونشأة الديانة المسيحية. وهذا هو الإيمان التقليدي المسيحي، إن المسيحية انتشرت ما بين الناس بالتعليم الشفوي والوعظ الشخصي. يعني ايه بالتعليم الشفوي؟ يعني الناس ما كانتش بتعرف المسيحية عن طريق الكتب، كانت بتعرف المسيحية عن طريق السماع والنقل الشفهي. ناس بتتكلم عن المسيحية. ايه بقى المحتوى اللي هم بينقلوه شفويا؟ كرازة وشهادة وتقليد الرسل وتلاميذهم. يبقى هو هنا بيتكلم عن التقليد، وبيقول ان التقليد ده في البداية كان بينقل شفويا، ناس بتتكلم ناس بتسمع، ما كانش فيه لسه تدوين او كتابة. في ملحوظة حابب اقولها، لان الموضوع ده بيخطر على بالي دايما لما بتكلم عنه، ان انا اتكلم ايضا عن بدايات انتشار الاسلام. ولو قلنا ان التقليد الاسلامي القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة اهم مصادر التشريع، هل برضو كانوا بيتنقلوا شفويا بس؟ خلي بالك لو انت تأملت في نقطة المقارنة دي ستدرك بما لا يدع مجالا للشك ان الاسلام متفوق في الناحية دي على المسيحية زي ما هو متفوق في اي حاجة تانية. لان احنا مدركين من ناحية التاريخ الاسلامي ان التقليد الاسلامي، مصادر التشريع الاسلامي القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة، كانوا بيتنقلوا شفويا من البداية، وكانوا ايضا بيتم تدوينهم كتابة من البداية. ومنذ فجر التاريخ الإسلامي أثناء حياة النبي محمد صلى الله عليه وسلم على الأرض، القرآن الكريم كان له كتبة، والسنة النبوية الشريفة كان ليهم كتبة. وغالبا اللي كان بيكتب القرآن ما كانش بيكتب السنة، أو على الأقل لمرحلة تاريخية معينة عشان ما يتمش الخلط ما بين الاتنين. أما هنا فاحنا بنتكلم عن ان المسيح حسب الاعتقاد المسيحي، وده برضو اللي خلى بعض الناس يقولوا طب ما يمكن الانجيل فعلا كان كتابا شفهيا، ما كانش كتاب مكتوب زي التوراة. كان زي القرآن الكريم في الاصل شفهي، لكن القرآن من البداية كان بيتدون في حياة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، والنبي نفسه كان مكلف كتبة، ولما الوحي ينزل كان بيقول للكتبة يكتبوا الجديد. لكن حسب الإيمان المسيحي التقليدي إن المسيح عليه السلام عاش حياته على الأرض واترفع للسماء، والمسيحيين ما كتبوش حاجة، واستمروا على كده لفترة من الوقت لغاية ما وجدوا الحاجة للكتابة. يبقى أول فارق جوهري إن القرآن والسنة كانوا بيتدونوا في حياة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وفي من الصحابة اللي دونوا الوحي في حياة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وخلي بالك النقطة دي
هامة جدا جدا وجوهرية جدا جدا، لأن فيها فكرة الإشراف النبوي على الكتابة والتدوين. أما بالنسبة للمسيحية فالمسيح عاش ورفع للسماء ومحدش كتب حاجة. طيب تاني حاجة بقى هنا بيقول إيه؟ وإذ اتسع حقل الرسل الكرازي، المساحة اللي بيدعو فيها للمسيحية كبرت، تطلب الأمر اتصال الرسل بالكنائس التي أسسوها بواسطة الرسائل. هنا النقطة اللي اتكلمنا عنها قبل كده في شرح كتاب تحريف أقوال يسوع، مشاكل سببت رسائل. هحط اللينك تحت في الوصف. إن تقريبا أول نوع من أنواع الأدب المسيحي المكتوب كانت الرسائل، ولأسباب معينة متعلقة بالمجتمعات المسيحية المبكرة وجدت الحاجة إن احنا نبعت لهم رسائل ويبعتوا لنا رسائل، ويبقى في هذا النوع من التواصل المدون المكتوب. لأن خلي بالك التواصل كان ممكن يفضل شفهي، إن احنا نبعت ناس ويتكلموا بالرسالة اللي احنا عايزينها في قلب هذا المجتمع، وخلي بالك ده غالبا اللي كان بيحصل. لكن كان بيروح ومعاه الرسالة المكتوبة، أو الرسالة كانت بتوصل لحد وتتقري على الناس، لأن أغلب الناس ما كانتش بتعرف تقرأ وتكتب. المهم إن ظهرت الرسائل. وبعدين هنا بقى بيقولك على حاجة مهمة جدا، تطلب الأمر لحاجة الأجيال القادمة. إيه ده؟ هو هيبقى في أجيال قادمة أصلا؟ النقطة دي مهمة جدا. المجيء الثاني للمسيح هيبقى إمتى؟ كأن في إجماع ما بين العلماء إن أغلب المسيحيين الأوائل كانوا مؤمنين إن المجيء الثاني هيحصل في جيلهم، في الجيل اللي كان عايش فيه بولس. وإن بولس نفسه بيقول نحن الأحياء الباقين إلى قدوم الرب، وهنطير ونلقى الرب في الهواء. وإيه التصور ده؟ ده تصور موجود في الأناجيل وتصور موجود في رسائل، إن المجيء الثاني للمسيح اللي هيكون على أبواب أحداث آخر الزمان، القيامة، هيكون في نفس هذا الجيل. الحق أقول لكم لا يمضي هذا الجيل حتى يكون هذا كله. السماء والأرض يزولان ولكن كلامي لا يزول. هيحصل اللي أنا بقوله ده. لا يمضي هذا الجيل حتى يكون هذا كله. مضى ومضى ومضى ومضى، أجيال وراء أجيال زي ما بيقول. وبالفعل في الخمسينات والستينات من القرن الأول، واحنا بنتكلم عن وقت الإمبراطورية الرومانية كانت بتضطهد المسيحيين والكلام ده كله، لقوا عدد كبير من الجيل الأول المسيحي عمال يموت ولسه ما جاش المجيء الثاني. قال لا، هو الموضوع هيتأخر شوية. طب لو الموضوع هيتأخر نبتدي نكتب. فهنا بيقول تطلب الأمر لحاجة الأجيال القادمة سجلا إيمانيا عن حياة السيد المسيح وتعليمه من شهود أمناء موثوق بهم. الجملة دي لازم تتبروز. والفكرة بقى الكلام ده حصل فعلا ولا ما حصلش؟ الأجيال القادمة اللي احنا هنكرز لهم ونعلمهم وهكذا محتاجين يعرفوا عن المسيح وعن أعماله وأقواله وتعاليمه. طب احنا نضمن منين صحة المعلومات اللي بتحكي لنا عن حياة المسيح وأعماله وتعاليمه وأقواله؟ يبقى مهم نعرف مين اللي كتب، علشان من خلال صفات اللي كتبوا هنثق في المكتوب. لازم يكونوا شهود. أصل جابوا المعلومات دي منين؟ يبقى فكرة هم جابوا المعلومات دي منين. وبعدين أمناء عشان المعلومة تفضل محفوظة زي ما هي، يبقى بيعرف يحفظ وأمين على الحاجة اللي هو استلمها. موثوق بهم، شهود أمناء موثوق بهم. نقطة هامة. وهنا بنأتي للخلاف الثاني الجوهري بين التراث الإسلامي والتراث المسيحي. هل المسيحيين فعلا يعرفوا الناس اللي نقلوا لهم التقليد والتراث؟ وهل المسيحيين بالفعل يعرفوا الناس اللي كتبوا هذه الأسفار؟ هل عندهم علم رجال؟ هل عندهم علم جرح وتعديل عشان يعرفوا هل دول شهود ولا لا؟ هل دول أمناء ولا لا؟ هل دول موثوق بهم ولا لا؟ ومين نقل عن مين لغاية ما وصلنا للي دون؟ وهل السلسلة دي كلها من شهود أمناء موثوق بهم؟ خلي بالك ممكن واحد يجي يقول لك إيه، الموضوع مش محتاج سلسلة، احنا لسه بنتكلم في وقت عاش فيه تلاميذ المسيح،
فيبقى لو بالفعل تلاميذ المسيح هم اللي كتبوا يبقى خلاص الموضوع خلص. هو واحد بس شاهد أمين موثوق به دون، وبعدين ندور بقى على النقل فيما بعد الانتهاء من التدوين. لكن الواقع ان احنا ما نعرفش مين اللي كتب الأناجيل، مين اللي كتب الكثير من الرسائل وهكذا. يبقى النقطة الجوهرية الأولى إن ما كانش فيه تدوين أيام المسيح، لكن كان فيه تدوين أيام النبي صلى الله عليه وسلم. النقطة الثانية إن لازم يكون فيه معرفة بالرجال، هل هم أمناء موثوق بهم ولا لا. ده موجود في الإسلام مش موجود في المسيحية، وهنا هو بيتكلم عن أهمية ده. شوف بقى بيقول إيه: فالتقليد الشفوي بين البشر العاديين غير المعصومين من الخطأ عرضة لتغيرات على مدى السنين والأجيال تفقده صحته وصدقه كلما ابتعد عن مصدره الأصلي. الكلام ده في غاية الخطورة، عشان لما في الآخر تعرف إن الكلام ده ما تحققش، إن احنا ما نعرفش مين دول، فبالتالي لا نعرف هم أمناء ولا موثوق بهم. فهنا هو بيقول لك كأنه بيحط قاعدة إن الطبيعي إن لما الناس بتنقل بشكل شفوي التقليد ده هيكون عرضة لتغيرات، خصوصا لما المدة الزمنية تطول، فده بيفقده صحته وصدقه. برافو جدا. وخلي بالك في نقطة مهمة، إن الأهم في الموضوع معرفة الأشخاص. ولو كان السند أقصر، يعني عدد الرجال اللي بينقلوا الخبر ما بين المصدر الأصلي والتدوين، كل ما المدة دي كانت أقصر كل ما ده كان كويس وميزة وحاجة حلوة تضمن أكتر الصحة والمصداقية. لكن في الوقت نفسه لو السلسلة دي طالت شوية، الموضوع الرئيسي والأهم هيكون معرفة الأشخاص اللي في السلسلة. وبالتالي حتى لو السلسلة طالت، لو احنا عارفين ان كلهم شهود أمناء موثوق بهم، يبقى خلاص مفيش مشكلة. وبالتالي علم الرجال عند المسلمين علم ضخم جدا، وعلم السير عند المسلمين علم ضخم جدا، وعلم معرفة الطبقات عند المسلمين علم ضخم جدا. اتكلم عن معرفة المسلمين بالصحابة، اتكلم عن معرفة المسلمين بالتابعين، اتكلم عن معرفة المسلمين بتابعي التابعين. في المقابل تجد ان كل ده تقريبا مفقود عند المسيحيين. فيبقى بالتالي لو احنا ما نعرفش الاشخاص اللي بينقلوا التقليد، خصوصا مع طول المدة، في النهاية يصبح من العسير معرفة الأخطاء والإضافات التي تتراكم فوقه. كما كان هناك احتمال خطر كبير في التحريف والتشويه العمدي للتاريخ وللعقيدة المسيحية بواسطة الهراطقة، لا سيما المتهودين ومن لهم ميول وثنية، بل ومن أعداء المسيحية. خلي بالك هنا في الجزئية دي هو بيتكلم عن إيه؟ بيتكلم باختصار عن الظروف اللي فيها تم نقل التقليد المسيحي. انت بتتكلم عن ديانة ومؤسسها لسه عايش على الأرض، كان متعرض لاضطهاد من اليهود، كان متعرض لاضطهاد من الرومان، وده استمر لغاية بداية القرن الرابع الميلادي. ومنذ بداية رفعه إلى السماء وفي فريقين مختلفين مع بعض. حتى هنا الأنبا يؤنس بيتكلم عن الموضوع ده، المسيحيين اللي مايلين لليهودية في مقابل المسيحيين أتباع بولس. طبعا هنا ما بيقولكش المسيحيين المايلين للوثنية، لكن هو كأنه هنا بيقول في مسيحية في النص، وفي مسيحيين مايلين لليهودية وفي مسيحيين مايلين للوثنية. الواقع إن لو قلنا إن دعوة المسيح الحقيقية، المسيحية الصحيحة، نشأت في بيئة في عندها مدارس يهودية ممكن تتأثر بيها فتنحرف، في عندها مدارس وثنية فلسفية ممكن تتأثر بيها وتنحرف. فيبقى هو هنا بيتكلم عن النقطة دي، مع فكرة إنك مضطهد من كل اللي حواليك، انت أقلية، فوقيك اليهود فوقيك الرومان، وكل دول دايسين عليك وبيضطهدوك. وكلام بولس نفسه مش بعيد عننا، انه كان يريد افساد المسيحية والقضاء عليها وقتل كل اتباعها وهكذا. فتخيل ان انت بتتكلم عن ديانة نشأت في الظروف دي، في مقابل ان الاسلام العظيم النبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يمت
إلا والإسلام خلاص سيطر على جزيرة العرب، والمسلمين ما كانوش أقلية مضطهدة. هو ممكن البداية كانت كده، لكن النبي محمد صلى الله عليه وسلم فر من هذا الاضطهاد وأسس مركز. المركز ده فضل يكبر يكبر يكبر، وسلطة المسلمين فضلت تزيد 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 لغاية ما النبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يمت إلا وكان عنده أكتر من 100,000 صحابي، وكان خلاص مسيطر على جزيرة العرب، ديانة مستقرة قوية زي الفل. واستمرت هذه القوة، وفضل الإسلام ينتشر يمينا ويسارا وفوق وتحت، وأصبحت إمبراطورية عظيمة. فيبقى هنا هو بيقول باختصار إن أعداء المسيحية سواء من داخلها أو من خارجها ممكن يحرفوا التاريخ والعقيدة المسيحية. يبقى النقطة الجوهرية هنا، يبقى لازم تعرف انت بتنقل التاريخ والعقيدة من مين. فهنا بيقول إذن فقد أصبحت كتابة سجل يحوي كلمات وتعاليم وأعمال الرب يسوع وتلاميذه في غاية الأهمية والضرورة، ليس لتأسيس الكنيسة، وقال لك الكنيسة خلاص متأسسة، بل لحفظها من أي انحراف. ودي نقطة في غاية الأهمية، فكرة إن المكتوب ده بيمثل إيمان الكنيسة، بيمثل تقليد الكنيسة. لو الكنيسة ما قدرتش تحافظ على هذا المكتوب يبقى هي ما قدرتش تحافظ على إيمانها، وبالتالي الكنيسة تسقط بسقوط الكتاب المقدس بأي طريقة. لكن أنا شايف إن أهم نقطة في هذا الاقتباس فكرة إن احنا محتاجين شهود أمناء موثوق بهم، وهو حتى هنا عامل الموضوع بالبولد، بالاسود التخين، بيشدد على النقطة دي. ده ليه؟ لحفظ الكنيسة من أي انحراف. وخلي بالك هنا كأن الأنبا يؤنس بيقول، ودي نقطة مهمة، ومن ناحية سياق التاريخ المسيحي غالبا ده صحيح، إنه هو بيفترض كأن الأصل في المسألة إنه يحصل انحراف وتحريف. فإحنا لازم نظبط الموضوع، يبقى فيه قواعد وضوابط وأصول فيما يخص نقل التقليد عشان نضمن إن الانحراف والتحريف ده ما يحصلوش، وإلا فهيحصل. في النهاية هو أثبت نقطة في غاية الأهمية، ضرورة معرفة الرجال وضرورة التأكد من إن هم شهود أمناء موثوق بهم، وإلا مش هتضمن إن التقليد ده يكون خالي من أي انحراف أو تحريف. وخلي بالك هنا هو بيقول لك إن الانحراف والتحريف ده ممكن يكون غير مقصود، لأن البشر العاديين غير معصومين عن الخطأ، وممكن يكون متعمد من قبل الهراطقة، سواء اللي مايلين لليهودية أو اللي مايلين للوثنية، ودول من داخل المسيحية. لما بنقول مهرطق ده معناه إنه تحت مظلة الديانة، يبقى هراطقة سواء مايلين لليهودية أو مايلين للوثنية أو من خارج المسيحية من أعداء المسيحية. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بايبال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.